طبعا الفيصل هذا الهدف، العبدلي. نشاهد الهدف. الهدف الذي سجله خالد سعد نفس تقريبا يعني كوبي للمباراة السابقة اللي كان هيثم مشبول طبعا حاول فيه كثيرا واستطاع انه يخطفه اللاعب خالد سعد، وبنفس طبعا الاداء لاحظ التمريره من هيثم مشبول والاختراق والاندفاع وخروج الحارس، اعتقد يتحمل الحارس لانه كان في مدافع معه. طريقة تنفيذ موسى حجيج لضربة الجزاء وهدف التعادل، يعني اعتقد انه كان بامكان الحارس يصدها، يعني موسى حجيج كان قريب من الكرة وتوقع الحارس جاء بنفس الزاوية، ولكن كانت باعتقاد الكرة يعني قوية. نجح الفيصلي مجددا بأن يتقدم عن طريق هدافه خالد سعد مسجلا هدفه الثالث في النهائي بعدما سجل هدف المباراة الوحيد ذهابا في عمان ليكرس. كانت مهمة إعادة اللاعبين لأجواء المباراة على عاتق قائد النجمة موسى حجيج، نجح في هذا الأمر بهدف رائع، هدف أعاد النجمة إلى أجواء المباراة. مبدئيا كان هدف التعادل للنجمة، لكن الكلمة الأخيرة في هذه المباراة كانت لحسون الشيخ الذي حسم الأمور وبأفضل طريقة وأجمل طريقة ممكنة للفيصلي، أمن الفوز لفريقه ب3